صباح الخير عليكم. ان شاء الله تكونوا بيان، تكونوا بخير، تكونوا ناشطين و5 سازلوز. ان شاء الله تكونوا افونسيتو شويه. بون انا اليوم حبيت نزيد نحل لكم لا سيري نيميرو 6 تاع لي لونتي، باش هكا يبقى لنا غير لا سيري نيميرو 7 نتاع لوي، وباش ندير لكم الكور والسيري تاع لوي في خطره، بصح راح نريح شويه. المهم نمشيو ليكزو نيميرو 1. On dispose un objet à une distance de 24 cm d'une lentille convergente. L'image se trouve de l'autre côté de la lentille à une distance de 32 cm. Calculer la distance focale de cette lentille. Si les rayons de courbure des deux faces de lentille sont respectivement 18 et 20 cm, déterminer la valeur de l'indice de réfraction de la lentille. بون هنايا غادي نطبقوا لي لوا تاعنا نورمال عادي، ما كانش حاجه تاع تخربيق ولا كاينه حاجه وحده هنايا ما بريسيزاناش، ما عطاناش، ما قالناش اون فوزيدو دان شيما. دروك السما هو ما فرضش علينا الشيما، يعني ترسموا كيما راه راسم لكم هو في التيدي ولا ترسموا كيما راح نرسم لكم انا، سي لا ميم شوز. هيا دروك نمشيو نتبعوا الكوريكسيون. الو نبداو. هكا يبان لكم. اوبس، درك انايا واش درت؟ انايا رسمت لهاد الجهه، ديت هاد الاتجاه. علاش؟ لاخاطش تبعت الشعاع ديالي، درت منا لوبجي ودرت منا ليماج. البروف تاعكم دار منا لوبجي ومنا ليماج ودا هاد الاتجاه. هادشي ما غاديش ياثر لا في الحساب لا والو. بون نبداو. وسم عندنا لا غولاسيون تاع البوزيسيون دي لونتي. هيا عندكم في لو كور تاع لونتي 1 sur OA prime moins 1 sur OA égale à 1 sur OF prime. نديرو التطبيق العددي. هنا ملاحظة كتديو القيمة 0.72، الأو اف بريم غادي يخرج لنا 13.8 سنتيمتر. إلا ديناها بالأعداد اللي بعد الفاصلة غادي تخرج لنا 0.7 كيما البروف. درك نمشيو، قالنا بلي شوفولي عطانا بلي الأو سي والأو سي بريم هما 18 و 20 ريسبكتيفمون. 18 هما الأو سي بريم و20 هو الأو سي. وقالنا بلي شوفولي فين يجيو البوزيسيون تاعهم، اسكو في لو سونس بوزيتيف يعني منا قدام ليماج، ولا في لو سونس نيجاتيف يعني منا قدام لوبجي. درك حنا ما نقدوش نعرفو. عندنا القانون 1 sur OF prime égale 1 moins 1 1 sur OF 1 fois 1 sur OC prime moins 1 sur OC. هذا هو القانون تاعنا. دوك حنا ما نقدوش نعرفوا واش شكون هو اللي راه موجب وشكون هو اللي راه سالب، شكون هو اللي راه منا وشكون هو اللي راه منا. درك غادي نمشيو ندو الاحتمالين بزوج. دوك نديرو لي سوبوزيسيون تاعنا لي دو بزوج نرفدوهم. داكور، نرفدو في الاول او سي بريم ايغال 18 سنتيمتر ونرفدو او سي ايغال موان 20 سنتيمتر. يعني هذا يكون عندنا من جهه ليماج، الكوربيور تاع ليماج يكون عندنا من جهه ليماج، وهذا يكون عندنا من جهه لوبجي. القانون تاعنا 1 sur OF prime 1 moins 1 1 sur OC prime moins 1 sur OC égal 1 moins n moins 1. نديرو نضربو نوحدو المقامات نتاع هادو بيسك هنا راه عندنا مجاهيل ما نعوضوهمش ديريكتومون. ايا ونجيو لهنايا نعاودو نكتبو كي وحدنا المقامات. هنايا واش درنا؟ شغل غادي نخرجو n moins 1. كي نخرجوها شغل هذا راحنا غادي نقسموه على هذا، يعني هذا نضربوه في المقلوب تاع هذا اللي يكون هنا الفوق ردوه لتحت واللي يكون لتحت نطلعوه الفوق نورمال. ايا ونديرو التطبيق العددي تاعنا وتجينا الان موان 1 تساوي 0.69 والان يساوي لي 0.69 زائد 1 وتولي لي 1.69. هذا الاول. الثاني واسم عندي فيه نقلب للسين وندير نفس الطريقه. هنايا كاين عفسه ان البروف تاعكم خرجت له 0.9 اكسترا، انا خرجت لي موان 0.68 مالغري عاودت لي كالكول بليزيور فوا. جو سي با شكون راه غلط انا ولا هو، مي في لي دو كا كي انا كي هو. انا هنا خرجت لي نيجاتيف والان تاعي ما تخرجليش نيجاتيف، الان تاعي تخرج لي بوزيتيف عندي.
وتكون سوبيريور ا 1. علاش نعرفها بلي بوزيتيف؟ بويسك هنايا ما غاديش نديها بقيمه ناقصه، وما غاديش نديها ايكال 1 بويسك غادي تجيني هنا زيرو، يعني كلشي يمشي لي زيرو، والان سوغ او اف بريم عندي ما يساويش زيرو. قبيله جبدناه 13.7. لا، الان سوغ او اف بريم هو 0.72، الاو اف هو اللي 13.7 بصح المقلوب هو 0.72. دونك سما الان تاعي يكون هنا اون ان سوبيريور ا 1. هذه القاعده تاعي ياك. ايوا انا خرج لي موان 0.68. حنا الان ما يكونش عندنا بالموا، والبروف تاعكم خرج له 0.69 وقيله. نعاود نفيريفي. داكوغ، خرج له 93 0.93 0.93 صغير على الواحد، مالا ماشي هو. مهم حنايا لو سونس نخلو سيني نيجاتيف خص ما يخرجلكش، وخص يكون كبير على الواحد باش هذا ما يمشيلكش ا زيرو وما يجيكش بقيمه سالبه تاني. الوغ واش نقولو؟ سي لو بروميير كا، نختارو لو بروميير كا بويسك خرج لنا كبير على الواحد 1.69، ونختارو باللي الاو سي تاعنا بريم هو 18 سنتيمتر والاو سي هو موان 20 سنتيمتر. دوك نفوتو ديريكتومون للرسم تاعنا. في لا لونتي تاني عندنا 3 غيون هما اللي يخرجوا لي من لوبجي. عندي هذا البلو باش يفوت لي بالاو اف بريم كيما مداري. او اف بريم مرسمتوش. داكوغ، او اف بريم نمشي نرسمو. شحال جبرت انايا؟ انا هنايا عاطيني 24، قال لي 24 رسمتها بال 2.4، وهنايا ديت شي قال لي هنايا 32. اصبروا نعاود نكتب الاو ا بريم والاو ا. شحال الاو ا بريم؟ ايكال الاو ا بريم قال لي 32، وراه عندي في نفس الاتجاه اللي اختاريت، يعني نكتبه 32 هو نفس الشيء. انا غير قلبت لوبجي بين لوبجي والاخر، والديريكسيون ثاني قلبتها. وهنايا عندي 24 راه عندي منايا العكس، يعني موان 24. هنايا درت 2.4 وهنايا درت 3.2. مالا كي تجي الفوايي تاع ليماج عندي 13.7، يعني غادي نرسمه 1.3 قريب 4. 1.3 قريب 4. هنايا يجيني الفوايي تاع لوبجي هو موان او اف بريم، يعني غادي ندير 1.3 هنايا نحسب لي ناقص 1.3. فاهمين؟ جاني من هذا الاتجاه. نكمل دركا. هذه الاف بريم، هذه الاف. نكمل درك، نمشي ندير هكا. عندي الاو اف تاعي دقيقه، عندي يفوت لي هكا ويفوت لي ديريكتومون في الاو اف بريم. درت الرسم صغير، لا نقدر نصغرو ما يجينيش، نكبرو ما يجيني، كل مره كيفاش على حسب الرسم عندي. مهم نتوما اختاروا مليح. انا يا غير باش ما نعاودش نحسب، شغل رفدت غير هذيك الفيرغول زدتها في فوالا هكا. هذا الغيون تاعي الاول. الزاوج كيفاش عندي؟ الزاوج عندي يفوت لي بالمحور ديريكت هنا تاع المحور تاع التقاطع، هي يفوت لي بالاو. هذا هو الزاوج. شفتو في الاخر في الديوتر ما كانش يفوت لنا بالاو. داكور. وعندي ثاني اللي يفوت لي بالاف، اللي هو غادي يجيني كيما هكا منا ويفوت لي بالاخر، بصح انا نرسم كيما هاك. دا عندي لهنا، هذيك هي. شوف واش يجيني قد غادي يجيني لهنا. فوالا كي يضرب لي في اللونتي،
نمشي نديره هنايا خط مستقيم مع هذا. كي يتقاطعوا لي هادو ثلاثه يحدوا لي الابخيم تاعي هنايا. غادي تجيني هنايا انا درك حتى رسمت هنايا. ودائما يخرج لكم داك الحساب ماشي جوست نتاع المسطره راكم شايفين ما تخرج كيما الاخر. خرج لي شويه تاع الديفياسيون. نمحي هذه معليش. من داك راني ندير غير بالتقريب شغل نرفد الحساب غير بالتقريب يجيني معليش. لا كحست لي الايماج. نتوما دائما تضربوا الحساب معليش في الجيومتري ليسونسيال تخرج لك صح، تخرج لك مع الحسابات صح. اما هو ترفد بالعبر نيشان ما يهمش. هي هنا واسم تجيني ابخيم وهنايا تجيني ببخيم. داكو هاد ليماج تاعي واسم هي عندي ايماج ريال غونفيرسي. علاش غونفيرسي؟ بويسك راها عندي تشوف لتحت. هذا هو اللونتي سهل ماهل فاسيل ماسيل كما يقول لك. عندك ثلاثه تاع لي غيون يخرجوا لك وتحسب كيفاش تشوف فين يتقاطعوا لك ودير ليماج تاعك. احنا من داك نرسمو بالتقريب معليش. لك كانت عندك هنا وكحستها شويه ولا كانت عندك هنا وكحستها شويه. ليسونسيال هادو ثلاثه يتقاطعوا لك في نفس النقطه. يكونوا هادو الجيومتري تاعهم تتلاقى لك في نقطه واحده هي وترسم. معليش فيها شويه كاموفلاج معليش. حنايا كنا نقراو ما كانوش يحاسبونا زعما نقولوا على المسافه اللي منا ولا اللي منا ولا. كانوا يحاسبونا على الجيومتري هذه تكون جوست. يعني عندك ايماج ريال غونفيرسي هو يخرج له ايماج ريال غونفيرسي. هادو ثلاثه عندك يتلاقاو هنايا يتلاقاو لك هنايا. هذه هي اللونتي تاعنا. نفوتوا ليكزارسيس نيميرو 2 ان شاء الله.